جماعة الدقات العشائرية، وسمعوها من عندي وأنا مسؤول عن كلامي، أيا كان يرعب له عائلة، طفل بالليل عنده مشكلة ويا تافه مثله، خليه يحضر له جواب يوم القيامة. شو عبرك؟ ما تعبر. عندك مشكلة وياي، العائلة شنو علاقتها؟ ابنك شنو علاقته يرعب بالليل؟ هذا مسؤول عنه يوم القيامة. نعم، وقفوهم انهم مسؤولون. انا قلت هذاك اليوم وعيته، اي واحد يحرق له بيت، سيارة، بخصوص المشاكل العشائرية، هذا حاله حال عمر بن سعد. هو شنو الفرق؟ ماكو فرق. ذاك حرق الخيام على الاطفال، وانت جنابك تحرق لك بيت كامل بنساء باطفال. لك هاي مو رجوله. الرجولة مو تحرق لك بيت على النساء، على الاطفال. الرجولة رجال يواجه رجال. عيب، هاي اللغة لغة بني امية، هاي لغة الضعفاء، لغة الجبناء. لك احنا ما قاعدين بغابه، قاعدين بمجتمع مدني. ولذلك هاي رسالة.